عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا حبايبي، عاملين ايه؟ النهارده ان شاء الله انا هعمل السجق البلدي. والسجق البلدي دي انا جبت كيلو من الجزار، ده كيلو سجق بلدي. انا بصراحه بنجيب كيلو عشان احنا الاولاد بيحبوه قوي. الكيلو بعمل معاه 4 بصلات صغيرين، لو هتعملي نص اعملي بصلتين صغيرين، ودي 2 طماطم مقطعاهم مكعبات كده، وده 3 قرون فلفل رومي. ما حطيتش حامي لان هما بيبقوا مبهرينه قوي. بصي يا حبيبتي، انا الاول انا ما عاوزه قطعيه، بس انا مش بقطعه وهو سليم، بحس انه بينزل بهاراته وميته، فبحب اعمله سليم. ممكن لو حبيت اقطعه بقطعه بعد ما بنزل منه كل الدهون بتاعته. انا بعمل له صدمه في الطاسه بتاعته، في الطاسه بسخن الطاسه قوي وبروح انزل عليها السجق ينزل لي الدهون، لاني اوقات السجق البلدي بيبقى فيه دهون كتيره قوي، فانا ما بحبش اسلق السجق، بحس ان بهاراته وطعمه بيروح في السليق. فانا بديله صدمه الاول في الطاسه بنقطه زيت صغيره جدا، اوطي عليها وبعدين ينزل الصوص اللي فيه او الدهون اللي فيه، وبعدين اوطي. انا هوريكم على النار هنعمل ايه. وكده انا جايبه ايه الحاجه اللي انا هعمل فيها السجق بتاعي. هحط نقطه زيت، بصي بسيطه مش نقطه لان هي هتنزل دهون اصلا، انا بس عشان ما يلزقش مني السجق، فبحط نقطه الزيت دي ومشي بيها كده خالص الصينيه بتاعتي كده. وهروح بقى ايه ادي صدمه للسجق. الطاسه لسه ما سخنتش قوي، انا عاوزاها تسخن، عاوزه صدمه. بصي علشان اوقات سجق بلدي وكل حاجه بس بيبقوا مليانه دهون، فانا بصراحه علشان الدهون دي بحب اني انزلها منها علشان خاطر بصراحه الكوليسترول وكده. فانا بديها الصدمه دي، نقطه زيت خفيفه بمسح بيها، وبعدين اديها الصدمه دي، هسيبها كده تبكي كل اللي فيها، تنزل كل السوائل والدهون اللي فيها، واوريكم منظرها ازاي اهي. هوريكم منظرها ازاي. بصي هتسيبيها كده لغايه ما تنزل كل الدهون. والله هي ما فيهاش دهون ولقيتي ان نسبه الدهون يعني كويسه جدا، هنشتغل عليها. طب لقينا نسبه الدهون كتير، لا هنشيل بقى الدهون من الطاسه بتاعتي واحطها في حاجه تانية ونشتغل عليها. حابه انتي تسلقيه بحبه ميه وتحطي فص ثوم وطماطمايه وتخلي الميه تغلي وتنزلي وتشيليه فيه، بس انا بحس ان بهاراتها بتروح في الميه. فانا بدي صدمه زي ما انت شايفه كده اهي. الصدمه دي كده، شايفه الصدمه، شايفه الدهون اهي نزلت اهي. بديها كمان مش دلوقتي، كمان انا هسيب كل الدهون تنزل خالص منها الاول، وهوريكم نسبه الدهون اللي نزلت منها. والله لقيناها نسبة دهون كويسة عادية هشتغل عليها. لقيت نسبة الدهون عالية، لا هغير الصينية او اشيل او اصفي خالص الدهون واشتغل عليها تاني. هوريكم بقى لما تنزل كل دهونها عاملة ازاي. يا حبيبتي انا ما سبته اقل من 5 دقايق. شايفة نسبة الدهون قد ايه والسوائل فيها قد ايه؟ دي كلها كتير قوي عليها. يعني بصراحة انا جربت جزارين كتير قوي، كل ما اجرب جزار برضه الاقي فيه نسبة دهون، يعني يمكن مرة واحدة او مرتين اللي لقيت فيها نسبة الدهون قليلة. فانا عشان كده بدي الصدمة اللي انت شايفاها دي واسيبها تنزل لي كل اللي فيها. انا كده نزلت كل اللي في السجق من غير حاجة، هي نقطة زيت بسيطة قوي مسحت بيها ورحت حطيت السجق عليها وسبتها. بصي اهي انا هصفي ده كله، هصفي بقى خلاص كل ده وارجع اوريكم هنعمل ايه. انا صفيته، بصي صفيته كان فيه قد ايه، ده اللي انا صفيته، وسبت طبعا نسبه بسيطه عشان هنزل عليها البصل وانزل الحاجه. هنزل بقى البصل عليه كده اهو. والله السجق ده يعني انا غيرت جزارين كتير قوي علشان يعني بصراحه احسن حاجه لو الواحد بيعمله في البيت نبقى نعمله في البيت افضل يعني. كتير قوي بيعملوا نسبه الدهون وبيكش قوي السجق البلدي ده.
وافضل حاجه بصراحه نعمله في البيت يعني، بس الواحد لقاه جاهز قدامه فانا جبته وقلت حاجه ايه بتبقى سريعه. هو كده انت بتتبلي البصله كده. بصي انا حاطه 4 بصلات صغيرين، طبعا انت لو عامله نص حطي بصلتين، هو سره. هو انا مش هحط عليه، هحط عليه رشه ملح بسيطه قوي ورشه فلفل اسمر بسيط علشان خاطر هي فيها بهاراتها وفيها كل حاجه، فانا مش هحط عليها حاجه غير رشه ملح خفيفه قوي عشان البصل، ورشه فلفل اسمر بسيطه قوي برضو، وعلشان خاطر هو السجق بيبقى حاطين فيه بهارات كتير قوي ومشطشطينه، فانا مش هحط حاجه. هو رشه ملح بترشيها انت بتدوقي السجق وبتشوفي ملحه وبهاراته عامله ازاي، وبعدين بقى على اساس كده بتحطي. انا حطيت رشه ملح خفيفه وحطيت رشه وقرني ورشه فلفل اسمر برضو خفيف. انا هقلب كده اهو في السجق زي ما انتم شايفين مع البصل لغايه ما، يعني انا طبعا مش عاوزه البصل يستوي، انا برضو عاوزاه يقطم معايا، فهديله كام تقليبه كده احس انه يعني ايه لونه اتغير، وابدا انزل عليه الفلفل بتاعي. انا لسه بقلب معاكم اهو السجق. بصي انت بتبقي حظك، يعني انا بروح مره للجزار اجيب منه مثلا كيلو السجق دوت، الاقيه بسم الله ما شاء الله يعني ما كشش وما نزلش دهون ولا اي حاجه. مره تانية واروح لنفس الجزار على اساس اللي انا جبته منه الاقيه اتغير. فبصراحه بصي يا حبايبي البصل اهو غير لونه. انا طبعا ما حطيتش زيت ولا اي حاجه، انت شفتوا نقطه الزيت اللي انا حطيتها يا دوبك مسحت الصينيه عشان اخد صدمه للسجق ينزل كل الدهون بتاعته. بس لكن لو سبت لما جيت اصفيه سبت حبه نسبه دهون بسيطه علشان خاطر ايه البصل والحاجه. هنزل بقى الفلفل بتاعي اهو وهقلبه برضو ياخد تقليبتين معايا كده. عندك فلفل الوان وبتحبيه حطيه، احنا بنحب الفلفل البلدي بصراحه اكتر من كده، وريحته بصراحه خطيره، وانا عاوزه اقولك الاولاد بيحبوه جامد قوي. هنزل بقى برضو يعني بصي تقليب برضو في الفلفل. انا مش عاوزه الحاجه البصل والفلفل والحاجات دي انا مش عاوزاها تستوي وكده، لا انا عاوزاها تقطم معايا في الاكل، يا دوبك بديها زي ما انت شايفه كده. وبروح كمان انزل الطماطم بتاعتي اهي نفس الحكايه. طبعا ريحته جميله. انا بصراحه ما بحطش بقى بهارات تاني لان هما بيبقوا مكترين البهارات جواه ولا اي حاجه عشان ما يتعبش، المعده بتبقى حساسه قوي. فيا دوبك هما رشه الملح والفلفل. وبصي بسم ما شاء الله انا عملت ازاي قدامكم جميل. بتدي بقى تقليبتين كمان، مش عاوزه الحاجه تستوي انا ما بسويش. اولا السجق انا لما نزلته وعملت له صدمه خد سوا اصلا برضو، خد سوا مني. هقلب فيه بقى لغايه يعني كام تقليبه كده وارجع لكم تاني. وده شكله بسم الله ما شاء الله بعد ما انا قلبته تقليبتين بالظبط، لان انا ما بسويش الفلفل والبصل والفلفل والطماطم، انا بحبهم يقطموا في البق كده. ولو عجبكم الفيديو يا ريت بقى تشتركوا في القناه لان القناه جديده، وتفعلوا الجرس وتعملوا لي لايك. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.